والحمد لله رب العالمين اصطفاني من عباده لأكون حافظة كتابه العظيم. جئنا لنلتقي بهذه الطفلة المبدعة التي ختمت كتاب الله سبحانه وتعالى. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شو اسمك انت؟ ليال معاذ الهلال. ما شاء الله يا ليالي، الليل بكون معتم بس نور بوجودك، صار ما شاء الله النور نور القرآن الكريم. شلون انت بدأتي بحفظ القرآن بداياتك؟ يعني من هذاك رمضان بلشت بيه، سماعي صرت أحفظه. ما شاء الله، سماعي. مين تسمعي؟ أمي. أمك بدأت فيش بأي جزء؟ 30 الجزء الآيات القصيرة، السور القصيرة. ما شاء الله. وتدرجتي بالحفظ. وقديش المدة اللي يعني حتى حفظتي كتاب الله كلياته؟ من رمضان هذاك لهذا رمضان. ما شاء الله، سنة كاملة كنت حافظة، يعني معدل صفحتين باليوم تحفظي. ايه. صحيح مو هيك؟ ما شاء الله عليك. بدك تسمعيني شيء من اللي حافظيته؟ تفضلي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. ما شاء الله عليك، حفظ وتجويد، ما شاء الله على هالصوت. الرب يبارك فيك ويجعلك من الصالحات البارات العاملات في القرآن الكريم. وإحنا بدورنا صفحة جاسم تجمعنا، نتمنى لك النجاح والتوفيق، وإن شاء الله منه للأعلى ونشوفك بأعلى المراتب. الله يبارك فيك ويجبر خاطرك يا رب. الله يجبر خاطرك. احنا ان الشرف اللي يجينا التقينا مع واحدة من حافظات القرآن، أصغر حافظة للقرآن الكريم في مدينة جاسم، ما شاء الله عمرها لا يتجاوز 8 سنوات. وشو بتقولي بنهاية هذا اللقاء؟ الله يجبر خاطركم ويسلمكم، والحمد لله رب العالمين اصطفاني لأكون حافظة كتابه العظيم. واحنا بدورنا صفحة جاسم تجمعنا مقدمين لك هدية رمزية، يعني انت تستحقي اكثر من ذلك بكثير، لكن احنا مقدم لك هدية رمزية مقدمة من فروج الحوراني، تقبليها منه. وشكرا جزيلا لك على هاللقاء. يسلموا ويجبر خاطركم يا رب. الله يعطيك العافية.